الوصفه هذه مجربه ومضمونه باذن الله، يعني غير جربوها وداوموا عليها وان شاء الله راه ربي غادي يجيب الشفاء. هذه الوصفه هذه عباره عن علاج للكحه الجافه او السعال الديكي. الوصفه ديالنا هو هذا الكويس هذا اللي غادي نبقاو نشربوه 3 المرات في النهار. ولا عجبتكم الوصفه ما تنساونيش من واحد لايك وابوني. المكونات اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفه هذه هنايا القرنفل، حبه القرنفل غادي نستعملوهم، او المسمار على حسب كل بلد وشنو كيسميه، انا كنوريه لكم هكا. وعندنا هنايا الكركم او الخرقوم البلدي. وغادي نحتاجو هنايا كاس ديال الحليب يكون سخون، غادي نديرو هنايا تقريبا 5 ديال الحبات نتاع القرنفل او المسمار. غادي ناخدو معلقه صغيره نتاع الكركم او الخرقوم، وغادي نضيفو ليه هنايا هاد الكاس ديال الحليب. نتوما كتشوفوا راه سخون، طيبته عاد غادي نستعملو دابا. بسم الله. غادي نزيد عليه معلقه صغيره من عسل نحل طبيعي، ولا ما كنتوش كتوفروا على عسل النحل ممكن تستغناو عليه، هو الاضافه ديالو مزيان حتى هو كيعاون. ولكن لما كانش موجود ماشي مشكل، ممكن تستغناو عليه، ممكن نكتفيو بهذا الشيء هذا اللي كاين. مازال كاينه اضافه اخرى غادي نزيدها لكم من بعد هذا الشيء هذا اللي درناه. نخليوه غير شي شويه يدفى، ماشي تيبرد بزاف لانه خصو يتشرب دافي، غير شي شويه يدفى ويمكننا نشربوه. ودابا غادي نوريكم الاضافه اللي غادي نديرو. غادي نستعملو وهو زيت الزيتون الطبيعيه اولا زيت العود او الزيت البلديه مع العسل. غادي ناخذوا القياس مثلا تاع 2 نتاع المعالق كبار نتاع زيت الزيتون، ونضيفوا ليه غير القليل من العسل، غير شويه ماشي بزاف، القياس نتاع نصف ملعقه هكاك، وندفيوهم شي شويه ويمكن لهم يتشربوا هكاك. هذه هو الحاجه الثانيه اللي كنتكم غادي ديروها مع هذه. بالنسبه لطريقه الاستعمال ديال هذا الحليب هذا، هذه الوصفه هذه يمكن لكم تشربوها من 2 المرات حتى 3 في اليوم، يعني من 2 حتى 3 في النهار. هذا الكاس هذا يعني ماشي نقسموه على 3 المرات، لا كاين يعني كل مره غادي نوجدوا كاس بحال هكايا ونشربوه، ما كاينش مشكل قبل الماكله اولا بعد الماكله الوقت اللي بغيتو. والمره الثالثه انه يتستعمل قبل ما نعسو، يعني قبل النوم ناخذوا كاس بحال هذا ونستعملوه. وبالنسبه لهذا العسل والزيت الزيتون حتى هو تستعملوه 3 المرات في اليوم، خصوصا قبل النوم. حتى هو غادي تاخذوا 2 المعالق كبار مع شي شويه د العسل وندفيوهم شي شويه ونشربوهم. راه دوموا عليه حتى ربي يجيب الشفاء، يعني حتى تشوفوا على الاقل هاد المداومه ديالهم على الاقل 3 ايام.